تعرفوا بالنسبة لطالوت اللي عندهم اسمه شاول او شاول اللي هو كيف بلفظوها مش قضية، وسماه القرآن طالوت، سماه القرآن طالوت. كانوا بني اسرائيل يبدو فيش ملك يجمعهم، فيش ملك يجمعهم. كانوا موجودين في هذه المنطقة عايشين مع السكان الاصليين، لانهم هم دخلوا فلسطين تقريبا 1187 قبل الميلاد، بظلها تقديرات هذه التواريخ. هم دخلوا في حدود 1187 قبل الميلاد عن طريق نهر الأردن، ويقودهم يوشع بن نون فتى موسى عليه السلام. دخلوا وعاشوا مع لمدة من الزمان، تقريب قرنين من الزمن، بدون أن يكون لهم ملك. هم الآن على فكرة كانوا مهزومين أمام أعدائهم، بدهم حدا يوحدهم ويقودهم، فطلبوا من نبي من أنبيائهم إنه الله سبحانه وتعالى يبعث لهم ملك. فشو كان رد النبي فيما بعد؟ إنه الله سبحانه وتعالى جعل لهم ملك مين؟ طالوت. طبعا هم في البداية يعني استكبروها، طالوت أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت، مش غني. لكن الله سبحانه وتعالى قال لهم إنه الله زادوا بسطة في العلم والجسم، والجسم بوقتها بلزم. شوف القيادات ديروا بالكم، مرات إذا علم وجسم طبعا بيكون فعال أكثر. فهون والناس لأنها وثنية بدها جسم برضه كثير من القادة الناجحين في التاريخ برضه بيكون يعني لأنه الناس بدها تستكبرها. هون آية ملكه، العلامة اللي بتدل على أنه الله اختاره إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت. ليش؟ هو وين كان التابوت؟ كان التابوت ماخذينه أعدائهم، هم بسموهم فلسطينيين، هم بسموهم فلسطينيين. كان الفلسطينيين أعدائهم ماخذين التابوت لمدة 7 أشهر، 7 أشهر آسرين التابوت، هازمينهم في معركة وماخذين التابوت ومحتفظين فيه. بعد 7 أشهر هذول الفلسطينيين اللي أبصر شو كان اسمهم، في الأخير تخلصوا من التابوت. مش مهم عندنا كيف تخلصوا ورجعوا لبني إسرائيل، بدناش القصة يعني. ليش تخلصوا منه؟ لأنه بدوا يشعروا إنه وجود التابوت بينهم مصيبة من المصائب، لأنه في ضربات كانت تجيهم وين ما يروحوا في التابوت، تجيهم ضربات في المكان اللي يكون فيه. الناس تصاب بأمور من ضمنها مثلا مدينة بكاملها تصاب بالبواسير. تفضلوا بواسير كله ماشي. أدركوا هذول الناس إنه التابوت هذا إذا بظل بيننا مشكلة، فرجعوا لهم إياه بعد 7 أشهر. في حين القرآن شو قال؟ في حين القرآن شو قال؟ قال إن آيات ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. إذا هم بدهم يشوفوه جاي بطريقة معجزة تحمله، مش إنه الفلسطينيين هم اللي يعني بعثوه بطريقة معينة. كيف يعني بعثوه؟ مش قضية. لا هذا كان آية ملك مين؟ آية ملك طالوت اللي جمعهم وتحمله الملائكة. فالقرآن إذن يذكر لنا التابوت هون، فواضح إنه في التابوت، والقرآن يذكر لاحظ فيه إذن إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم. إذن هو إذن التابوت على فكرة، التابوت وجوده راح يشيع إيش؟ السكينة، بده يشيع السكينة. فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون، فيه بقية. إذن القول لذلك أكثر مفسرين عندنا بيقولوا إنه كان موجود فيه الألواح. بيمشي منيح، ممكن الألواح موجودة مش هيك؟ تحمله الملائكة. شوف العلامة. فإذا قبلوا في ملك، قبلوا في ملك. المهم وبسموه شاول. العجيب ما سموهوش طالوت. يعني كثير أشياء بيننا وبينهم مشتركة. يعني داود وداود، إسماعيل إسماعيل، إسحاق إسحاق، يعقوب يعقوب، نوح يوسف يوسف، هي فيه. لكن مثلا لاحظ جالوت جولييت، هيو نفسه جالوت اللي هو اللي كان يقود مين؟ خلينا نسميهم الفلسطينيين، مش تنزعجوش، ما هو مش انتم. خلينا نسميهم الفلسطينيين، او قصدي يعني الاباء الكنعانيين. طيب المهم
جولييت جالوت، ولكن طالوت ايش؟ شاول ما فيش طالوت. لكن الغريب ننتبه هون، الغريب انه مع انهم بينتموا لثقافتين مختلفات واعداء لبعضهم البعض، بنتقل لانه بني اسرائيل هذول اللي دخلوا مع يوشع بن نون بعد موسى سنة 1187 قبل الميلاد تقريبا، وقعدوا 200 سنة تقريبا اقل شوية وهم بدون ملك. فجت قصة طالوت. اذا في اساس للكلام على فكرة، انه اول ملك هو طالوت، اللي بيجي بعده مباشرة من داود عليه السلام. داود مش هيك؟ لانه وقتل داود جالوت. اذا هي قضية داود، لانه كان داود ضمن جيش مين؟ طالوت. وقتل داود جالوت واتاه الله الملك. اذا اتى الملك بعد مين؟ بعد طالوت. بس المهم لاحظوا طالوت وجالوت ايش اللي بيفرق بينهم؟ اللي بيفرق بينهم الحرف الاول بس. اذا هم بينتموا، الاسمين واضح بينتموا لثقافة واحدة. ما ملاحظين انتم في القرآن الكريم لما تقول جالوت قيم الجيم وحط الطاء شو بصير؟ طالوت. شو هذا بيعني؟ بيعني ثقافة واحدة. طب كيف ثقافة واحدة وهم اصلا هذول جايين من برا مع يوشع بن نون وهذول سكان اصليين؟ وعلى ما يبدو دايما ديروا بالكم، دايما في المجتمعات اللي بتكون مختلطة بهذا الشكل الغالبية العظمى من الناس اللي بتكون موجودة واللي لها سيطرة، الأقلية بتأخذ أسماءها. فبني إسرائيل يبدو خلال 200 سنة كانوا بيأخذوا أسماء مين؟ الكنعانيين. وبالتالي القرآن كأنه بده يلفت انتباهك إنه حتى هذول ولو كان في بينهم حرب إلا إنه بتجد هذا طالوت وهذا جالوت، هذا طالوت وهذا جالوت. طيب لاحظوا، نشوف من بعض أسرار الاسمين هدول طالوت وجالوت. نشوف من بعض أسرار طالوت وجالوت. لاحظوا الله سبحانه وتعالى ايش قال عن طالوت؟ وزاده بسطة في العلم ايش؟ والجسم. اذا هو ماله؟ طويل، فهو ايش؟ طالوت. ليش؟ لانه احنا في اللغة العربية لما بدنا نبالغ شو بنقول؟ طاغوت، ملكوت، رحموت، جبروت. ملاحظين؟ والطويل مبالغة من كثر. زاده بسطة ايش؟ جسم. اذا معناته هو على فكرة ممكن يكون اسمه شاول، لكن غلب عليه ايش؟ مسألة هيئته لما كبر. طالوت كيف مثلا صلاح الدين الايوبي؟ ما هو اسمه يوسف، ما اسموش صلاح، اسمه يوسف ابن ايوب، مش هيك؟ شو صار مشهور؟ صلاح الدين الايوبي، مش هيك؟ فهو ممكن يكون شاول اسمه على فكرة، ولكن لانه نشأ هالنشأة رجل ضخم وصاحب علم وقوي يبدو، فايش هو المبالغة؟ شو بتكون؟ طالوت. لاحظوا طالوت من الطول يبدو. اثنين، شو قالوا لما التقوا الجيشين؟ لا طاقة لنا اليوم بمين؟ جالوت وجنوده. قدموا مين؟ الجنود ولا جالوت؟ معناته اشهر واحد في الاعداء المقابلين انو جالوت، الى درجة جعلوا جالوت اشي والجيش اشي ثاني. معناته اللي كان يقود الجيش المقابل هذا ماله؟ هذا صاحب جولات وصولات، هذا جالوت. انتبهتوا كيف؟ هذا جالوت. اذا لاحظوا طالوت بسطة في الجسم والعلم يقابل مين؟ جالوت اللي هو صاحب ايش؟ الجولات والصولات في الحرب. جالوت التقوا. فلاحظوا كيف القرآن ممكن يشير لمسائل بديش اوقف كثير عندها، هاي مهمة. كيف صارت انه الاسماء منتمية لثقافة واحدة، والاوصاف هذه اوصاف يبدو لثقافة واحدة. هذا لانه اصلا الثقافة اللي كانت سائدة هي ثقافة الكنعانيين، وكانوا القادمين مجرد قادمين جداد على البلاد، بيختلطوا وبياخذوا اسمائهم وبيستخدموا مفرداتهم. فجالوت طالوت. طيب وقتل داود جالوت. بعدين بعد طالوت مين اصبح الملك؟ داود. بعد طالوت اللي اصبح الملك داود عليه السلام. الان هذا تقريبا اذا بدنا نقرب 1000 قبل الميلاد. 1000 قبل الميلاد
داود عليه السلام لما كان هو الملك.